أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول حي على حي على حي على حي على الله أكبر لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك والنعمة لك والملك لا شريك لك سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم محمد وعلى آل محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بارك على محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد
بيت وزر زي الناس الذي باركم وهدى للعالمين صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد له الملك وله الحمد يحيي ويميت يحيي ويميت كما صليت على إبراهيم وعلى اللهم بارك على محمد